كما كنت نحكي بلال قبيليك، لحمتك حلوة كما قلت لك، يخرجوا عليك برشا كلامات، يقولوا بلال حتى يتحكم في ال vestiaire، رغم اني نعرف ان اصحابك يحبوك وانت فدلاك في ال vestiaire وبرشا جو تعملوا حتى. انا قلت لك ماني قلت لك برشا عباد معناها قاصدتني انا. après tout انا قلت لك في جمعيتي نحب الناس الكل، الاولاد الكل يحبوني، ما عنديش مشكلة مع حتى واحد. كيفاش انا باش نتحكم في جوارات هذاك اخواتي وصحابي، كيفاش انا باش نتحكم فيهم معناتها؟ OK فما معناتها حاجة معينة ما بيناتنا هي ال terrain. ساعات كي نتغشش نبدا نعيط ونبدا معناتها باش نحسس برشا جوارات، mais après tout كلهم صحابي وكلهم اخواتي معناها، وكلهم يحبوني، سواء اللي يجي في اللي من برا اللي من تونس كلهم يحبوني معناها.